حاول ما تتأثرش. لاري المرعب والمخيف كان طيب وغلبان. الحكاية بدأت من عند أبو لاري. أبو لاري طرد لاري وهو صغير عشان جاب 44 في أولى ثانوي. راح اشتغل في مطعم عشان يصرف على نفسه. صاحب المطعم طرده عشان كان ما بيعرفش يطبخ. وهنا لاري العادي أصبح لاري المرعب، وبقى هدفه يرعب الأطفال. بس هل ممكن لاري يرجع زي الأول تاني؟ الله أعلم.